كاع العملية شحال المحلات هما 41 في مولاي العربي، 41 امراة اللي عطات في العمل تاعها في اطار الاسرة المنتجة والاسرة. كاين عاملات تاع تربيه النحل، كاين عامله تاع الارض.